السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شباب وبنات، حياكم الله. اخوان، اصدقائي، خواتي، صديقاتي، كل اللي متواجدين معنا بهذه القناة، اتمنى بداية انك تشترك بهذه القناة. خلونا اوصل ل1000 مشترك، لان هناك اشياء كثيرة جدا راح انزلها بقناتي. الله يعطيكم الف عافية. بداية، ال Live Studio و ال OBS وكل البرامج اللي من خلالها تسوون بثوث مباشرة على منصاتكم. انا اتعجب على بعض الاصدقاء اللي ينزلون شروحات عن ال donation والفيديوهات الخاصة بالهدايا، ليش ما ينزل الفيديو اللي دا يشرح عليه؟ انا اليوم راح انزل لك الفيديو وبعض الفيديوهات اللي تستخدمهن بال donationات اللي هي الهدايا. على سبيل المثال، انا استخدم ال Live Studio. Live Studio يحتاج من عندك انت كصانع محتوى، او يحتاج منك انت كصاحب بث، بعد ما تشتغل على ال Live Studio تستخدم بعض الفيديوهات اللي ترغب الداعم بالدعم. بعض الفيديوهات لما تنزلها تخلي الداعم يدعم، واكو بعض الفيديوهات لما تنزلها تخلي المكبسين يصير عندهم حماس ويكبسون بعد اكثر، تخلي المتابعين يصيرون بعد اكثر، تخلي ال shareات تكثر عندك، التفاعل بال comment. كل شيء ذكرته هو اله مقطع فيديو تقدر تصممه انت تصميمك الخاص وتنزله. على سبيل المثال، اليوم اجى شخص عليك، ركزنا على الفيديو، اليوم اجى شخص عليك وهذا الشخص نزل لك هديه. اجى شخص عليك ونزل لك هديه، هديه ايش قد قيمتها؟ الهدية قيمتها مثلا 1500 نقطه. طبعا ال 1500 نقطة هاي انت تحدد الرقم، تقدر تحدد 20 نقطه، تقدر تحدد نقطة واحدة اللي هي ورده، وتقدر تحدد 100 نقطه. لكن انا اليوم محدد على سبيل المثال 1500 نقطه. نزل لك شخص 1500 نقطه، لاحظ على الشاشة شنو اللي راح يظهر. شوف هذا الفيديو، كفو، الصورة البيضاء راح يكون عليها صوره الداعم، وال text اللي هو اسم ال user، وتحت مكتوب كفو على اليمين، وعلى اليسار شكرا على الدعم. الداعم لما يدعمك بأي دعم، عندما يشوف صورته كبرت على الشاشة واسمه صار ظاهر. وهاي المقاطع الفيديو الحلوة المتنوعة موجودة هنا، راح تصير عنده رغبة. ممكن هذا الداعم يبلغ أصدقاء الداعمين، يقول لهم تعال شوفوا بهذا ال live اللي يدعم كيف راح تكون الصورة طالعة عنده، فراح تطلع بهذا الشكل. لنفترض دعمك ب 500 عملة، 500 عملة راح يطلع عندك هذا بال 500 عملة. انت تقدر تخلي هذا مقطع الفيديو على 100 عملة، على 50، على 10 عملات، انت تحدد الرقم، انت تحدد الرقم لهذا الفيديو. يعني فيديو حلو يبين تنطي أهمية للداعم. الداعمين يحبون أن الأشخاص يهتمون بيهم. لنفترض دعمك ب 100 عملة، نروح على 100 عملة، هذا الفيديو الخاص بال 100 عملة. يعني شوف الحركات والفيديوهات، جميل جدا. فهذه الفيديوهات كلها ان شاء الله راح انزل ثلاث مقاطع، انزل ثلاث مقاطع بالصفحة. هذه الثلاث مقاطع موجودة حاليا بالقناة، تقدرون تستخدموها. اي شخص يحتاج اي شيء يكتب لي على الخاص، مستعد انا اصمم لك التصميم اللي انت تريده. لكن انا احاول، بما انه القناة جديدة، احاول جهد امكاني انه اوصل ل1000 مشترك، من بعدها راح اصير اصمم donationات ومقاطع فيديو للهدايا تستخدموها ببثوثكم. لنفترض عندك واحد تسجيل دخول، تسجيل دخول هذا كلش مهم يا شباب ويا بنات. تسجيل الدخول، عندما يطب شخص عندك بالبث راح يظهر بهذا الشكل، صورته راح تكون مكان هذه الصورة البيضاء ومكتوب حياكم الله. هذا الدخول الجديد لما يشوف صورته موجودة راح يبقى قاعد عندك، دي يشوف شنو هذا الإبداع اللي أنت تقدمه، هذا الإبداع اللي أنت جاي تقدمه. هاي نقطة. النقطة الأهم، أي شخص يحتاج أي تصميم. اي شخص يحتاج اي تصميم، اي مقطع فيديو لافتتاحيه ال live باي شكل. تشوف انت هسه الكاميرا صايرة على اليمين، هذه الكاميرا، هذا الفراغ الماروني، هذا الفراغ تقدر انت تستخدمه باشياء خاصة بيك، مثل ما انا مستخدم هذا ال title اللي تحت اللي تشوفونه اللي دا يمشي. هذا ال title تكتب بيه اللي انت تريده. طبعا هذا الامور كلها هي موجودة بنفس البرنامج اللي هو Live Studio. انا ابث على Live Studio عن طريق اصمم وارفع هاي الفيديوهات عن طريق برنامج تكفينيتي. اذا تحبون شرح على برنامج تكفينيتي وكيف ترفع الفيديو وكيف تبرمج الفيديو، موجود شرح كثير باليوتيوب، لكن المشكلة انه هم ما ينزلون مقاطع فيديو. يعني انا هسه لما اعطيت شرح على هذا الفيديو اللي هو خاص بالهدايا، لما تجي تدور عليه ما تلاقي. طيب ليش دا تنزله يا ابن الناس؟ انت من نزله وخلي الناس تستفاد. فانا نزلت لكم هذه المقاطع الثلاثة اللي تقدر تستخدمها، او مقاطع اربعة او خمسة تقدرون تستخدموها ببثوثكم وبصفحاتكم. اللي اتمناه من الجميع انه تسوي لي مشاركة للفيديو، تسوي لي اشتراك بالقناة، وتشارك هذا المقطع لاكثر عدد من الاصدقاء المهتمين بهذا الموضوع، يصيبك اجر. تفعل لي الجرس في سبيل انه كل ما انزل شيء جديد يوصلك اشعار انه ابن دجله نزل لك شيء جديد ممكن تستفاد من عنده. وتعليقاتكم الحلوة حتى تعطوني دافع اقدم اجمل ما عندي، والقادم ان شاء الله افضل. ولا تنسون اي شيء تحتاجونه اكتبوا لي بالتعليقات، وان شاء الله راح البي جميع رغباتكم وجميع طلباتكم ان شاء الله. السلام عليكم.